وابدأ مع السعال الجاف، ما أسبابه وما الفرق بينه وبين أنواع أخرى؟ صباح الخير عليكِ وعلى السادة المشاهدين جميعًا. موضوع شيّق جدًا في بداية الشتا. مم. من الاسم السُعال الجاف، ده معناه إن هو السُعال عندي جاف، ما فيش فيه أي إفرازات بتطلع برّه، وده بتكون أسبابه متعددة وكثيرة، يفترق عن السُعال اللي ببلغم. البلغم بيبقى فيه إفرازات بتطلع، بيبقى المريض عايز يطلّعها من صدره، بتطلع على برّه، وده بيبقى أسبابه برضه مختلفة، فالاتنين مختلفين تمامًا. و للعلاج بيبقى مختلف، يعني حتى أنواع أدوية الكحة بتبقى مختلف. المهم التشخيص سبب السُعال الجاف ده إيه، عشان نقدر نعالجه مضبوط، وسبب السُعال البلغم ده إيه. وأوقات إن السُعال بيبدأ جاف ويتحول بعد كده لبلغم حسب طبيعة المرض اللي موجود عند الشخص ده. طيب، عايزة أسأل حضرتك هنا، هل ممكن أن تكون دي الحساسية الموسمية أو حتى الغبار المنزلي سبب مباشر للسعال الجاف، ولا هو بيبقى دور برد مثلا أو حاجة غلط بنعملها؟ بُصّي، هو السُعال الجاف ده عَرَض بيحصل أو ردة فعل بتحصل من الجسم لأسباب متعددة جدًا، واحد منهم الأسباب اللي قُلتيها. في أول سبب طبعًا اللي هي الفيروسات اللي بتبقى موجودة، بتعمل زي تهيُّج في الجزء التنفسي العُلوي، مم. وبالتالي بتروح بعد كده الجزء ده يعمل لي كحة، ممكن تنزل بعد كده على القصبات بعديها. ممكن تكون نتيجة حساسية زي ما ذكرتِ حضرتِك، تخصُّص في حاجات موجودة في الجو، في المواسم اللي بتحصل فيها الحساسيات المختلفة، الغبار والأتربة والتلوثات الجو والبيئة والحاجات دي كلها. ممكن بيكون نتيجة لأزمة ربوية، الأزمة الربوية ليها درجات مختلفة، منها نوع من أشهر الأنواع اللي هو بنسميه cough variant أزمة، يعني أزمة بتيجي على هيئة كحة بس، ودي بتبقى كحة ناشفة.